السلام عليكم. دروك نروحو لكم للقدور للطواجين اللي دخلنا موديل جديد مع les prix. نبداو لكم بسم الله بهذا الموديل. هذه inox فيها normalement، هذه فيها inox. هذا الموديل دخلنا جديد، راكم تشوفوا فيه. voilà le modèle، هذه فيها 6 رواتب 6 لتر، داير le prix تاعها 368 الف. inox، le vrai inox، ها هي مقرابيه inox، 368 الف، فيها 6 رواتل، ثقيلة ما شاء الله. هذه لوكسوس. هذا الموديل كاين هكا 8 رواتل، 418 الف، 418، 418 mille، ثقيلة الله يبارك، inox. هذا الموديل كذلك هذه la série كملت وعاود جبناها البارح جديده، داير 225. هذا كبير فيه normalement 6 رواتل، 225، 225 الف. فيه هذا الاحمر 6 رواتل. كاين هذا 4 رواتل داير 205، 205 الف، وثقيل الله يبارك، ثقيل. كاين هذا فيه normalement 3 لتر، داير 185 الف، 185. هذا راه باقي حبه تاليه، 165 الف، مرحبا بكم. المرميطه هذه باقيتنا غير وحده، 4 رواتل، دايرة 325 الف، 325. هذا 325، 3 رواتل، مرحبا بكم. هذه فيها 9 رواتل، 498 الف، 498. هذه بعثنا منها بزاف ناس تيارت، ناس القليعه، تيبازا، بعثنا منها Alger، موديل دار ما شاء الله. هذه la série 679 complet، 530، 360. هذا الموديل ها هي 370 الف déjà. كذلك كاين la série الحمراء وهي الخضراء تاعها، 3 رواتل 185، ثقيل كذلك في البال، 255، 4 رواتل. وكاين هكا 6 رواتل 225 الف، مرحبا بكم. هادو كذلك راهم كاينين. الشيف ها هي قدرها، الشيف موديل متوفر 275، 12 ريتله، 275. هذه موديله 255 الف، فيها 8 رواتل. وكاينه هكا هذه le prix تاعها 215 الف، 6 رواتل، مرحبا بكم. راهم كاين هادو، راه كاين تاع بايلا، هذا 350 mille، 330 mille. les cocottes minute راهم كاينين les modèles، اللي يحب يستفسر اكثر يدخل الفيديو يشوف، déjà كاين اللي نقصوا كملوا. هذا بقى les cocottes minute les modèles. هذه la série complète 1,250,000 كيما راهي la série، مرحبا بكم. راها كاين كذلك هذه la série هاكا نوروها لهم. كاين هذه قدره فيها 6 رواتل، دايرة 668 الف، inox، 6 رواتل 668 الف، مرحبا بكم. كاين كذلك تاعها 4 رواتل 535 الف، مرحبا بكم. راها كاينه في ال inox كذلك. كما راكم تشوفوا les modèles كاينين، راهم les prix في les vidéos، اللي يحب يستفسر اكثر راهم كاينين في les vidéos. كاين هذا الكبير داير 265 الف، 265، المتوسط 215 الف، والصغير 178 الف، مرحبا بكم. كذلك كاين هذا la série complète 368 الف، ثلاثة وثقال شابين. راهم عندنا مقالين moins cher، راهم عندنا ال cher، راهم كاينين les modèles. درنا لكم طله خفيفة. هذا الموديل كذلك راه في الكمال، كيما هذه باقي حبه تاليه 305,000، اللي جاية يدو منه، هذا يدو خالصة لاصقه فيه والصغير، وهذا ال plat تاعو 285,000. هذا واش بقى لنا. نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.